السلام عليكم. اجت الماكينة الجديدة EVM 350 أمبير فول أوتوماتيك، تشتغل على جميع أنواع اللحامات والغازات. بعدها جديدة، ريحتها جديدة. اوكي، كل شي بيها. دائما أنصحكم تنتبهون بداخل الماكينة على هذا البرنامج. إذا تريد تلحم كهربائي، تريد تلحم ميج أو ماج أو فليكس كور أو شيء، هاي المعطيات كلها موجودة هنا. سهلة، سرعة السلك، قوة تدفق الغاز، أنواع الأسلاك لغاية كام، كلها. حتى حاطلكم شنو تلبس أيضا. إن شاء الله يوم الاثنين راح أركبها وراح تتعجبون على شنو راح أركبها. طبعا هاي فول اوتوماتيك، تقدر تشتغل بها عادي، تقدر تشتغل بها ويا الرجل الآلي، يعني هي والرجل الآلي هي تتحكم وهي تزود اللحيم تنقصه. يعني إذا نشوف حتى المدرج هنا أيضا يختلف، تي 1 تي 2 تي 3، يعني تاك الوظيفة، وظيفة 1 وظيفة 2 وظيفة 3. تدفق الغاز ايش قد أول ما يبدأ، إذا أنت قاعد تلحم ميج يعطي غاز بالتورت يطرد الأكسجين. أول ما يسوي هذا يطرد الأكسجين الموجود هنا الماء. يعني حتى شوف ميج ماج، فورس آرك، وايرد آرك، روت آرك، يعني حتى بالروت هاي اختصاص. هنا جوب لايست بيها 3 سكند يعني تلمسه. اوكي، هنا برنامج يخبط. فول. هسه اشوفكم الشغله اللي قلت لكم عليها. طبعا EVM تيتان قوه غير طبيعيه. هسه راح اشوفكم شيء حلو ويا ما راح يشتغل ويا هذا. اعرفكم على جبار. هذا سعره 36,000 يورو. الماكينه سعرها تقريبا هذه بين 9 إلى 11,000 يورو. طبعا راح نولف، أعرف أنا أولف هذه وأعرف أولف الماكينة. راح نولف هذا الرجل الآلي من أجل اللحام. هذا الرجل الآلي طبعا مو نستخدمه للحام بس، لا، أي شيء تريدون، حتى المكاين القص أو الطي أو كل شيء، يعني مو إلا بس اللحام. هاي المسدس اللي يجي ويا الماكينة هذا ينركب على الرجل الآلي ذاك. هاي إن شاء الله يوم الاثنين راح أركبها وأبرمج الماكينة. هاي المعدات اللي إجت ويا الماكينة، نوزلاتها كبيرة. خلينا نشوف كلها سنتر أو الراسية، سوري راس رايات. هسه هاي العقلي هذا مالت الروبوت، هذا مالت الروبوت مالت الرجل الآلي. هنا أجي أبرمجه كلها هيجي لمس، أشيلها هاي الراسية كلها أقدر أشيلها وأركبها. إن شاء الله يوم الاثنين راح أركب هذاك الرجل الآلي على هاي الماكينة، وراح يتركب هنا هذاك المكان. إن شاء الله خير.